السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لاشين فيديو ديالنا سمارت جولز. هاد لا فيديو غادي نهضر على واحد لوفر دومبلوا ديال اطلس ملتي سيرفيس. هاد اطلس ملتي سيرفيس طالبين 130 واحد، 130 شخص طالبينهم يكون عندهم باك بلس 2 على الاقل، يعني ما يقبلوش قل من باك بلس 2، تكون قريتي عامين من ورا الباك. طالبين 130 فيتور اوتيس دو لير et stewards، 130 اوتيس دو لير et stewards. دونك هنا لو نيميرو دانونس هو AMS 83 2019 دوا PNC. الميسيون ديال هاد الناس اللي طالبينهم وباغيين يخدموهم في هاد اطلس ملتي سيرفيس هي assurer la sécurité, la sûreté, le confort des passagers ainsi que le service commercial à bord des avions. يعني غادي تحميو الناس ويكونوا مرتاحين ويكونوا زعما في الكونفور ديالهم في لافيون في الطياره. Détenteur ou non du CSS. Si vous remplissez les conditions suivantes, إلا كان عندكم هاد لي كونديسيون اللي انا غنقول لكم تقدروا تدفعوا لهاد لوفر دومبلوا، هاد الخدمه هادي. عندك خاص تكون ناسيوناليتي ماروكان، هيا هنايا ناسيوناليتي ماروكان. نيفو d'instruction bac plus 2 au minimum diplôme validé، يعني خاص يكون عندكم عامين من وراء الباك على الأقل، ما تكونش قل من عامين. Les diplômes étrangers doivent être accompagnés par une attestation d'équivalence délivrée par les autorités marocaines compétentes. يعني إلا كان كما كنقولوا في لي كونكور العاديين، إلا كان الدبلوم ديالك خاصك تجيب المعادلة ديالو، يعني واحد الورقة اللي كتبين بأن داك الدبلوم بحال هاد بحال الدبلومات العاديين الاخرين. الا كنتي قريتي في شي مدرسه اخرى خارجيه ولا شي حاجه، شي مدرسه كتجيب واحد المعادله ديال ان هذاك الدبلوم راه مكافئ لهذا الشيء اللي طالبين. لاج خاص يكون من 21 حتى 27 في 12/11/2019. خاص تكون لاج ديالك كيبدا من 21 حتى 27. قل من 21 ما يقدوش يدفعوا، كتر من 27 ما يقدوش يدفعوا. 27 في 12/11/2019. لا لونغ خاص تكون عندك الفرنسي ولونغلي، ما دايرينش واش تكون مزيانه ولا ما تكونش مزيانه، ولكن طالبين فرنسي وانجلي. لا تاي بالنسبه للبنات طالبين على الاقل تكون عندهم 160 متر، اللي قل من 160 متر ما يدفعوش حيت ما غاديش يقبلوهم، دايرين لهم لا طاي 160 متر. وبالنسبه للدراري من 170 وحتى ل 195 الماكسيموم، ما يفوتوش 195. 170 حتى ل 195، هذا بالنسبه لا طاي. بالنسبه للبنات 160، بالنسبه للدراري 170 حتى ل 195. سافوار ناجي يعني تكونوا كتعرفوا تعوموا، هنايا ضروري خاصكم تكونوا كتعرفوا تعوموا، درتوا لا ناتاسيون. Merci d'adresser votre dossier de candidature en précisant la référence de l'annonce au plus tard le 26/11/2019. يعني اللي في هاد المواصفات اللي قلت لكم يكون مغربي باك بلس 2 ويكون لاج ديالو من 21 حتى 27 ويكون كيعرف لونغلي فرونسي واخا غير شويه، والبنات يكونوا 160 والدراري من 170 حتى ل 195 يدفعوا لهاد لوفر دومبلوا، ويكونوا كيعرفوا يعوموا يدفعوا لهاد لوفر دومبلوا قبل من 26/11/2019. وفي هاد لوفر دومبلوا في هاد داك الدوسي ديالكم خاصكم تكتبوا هاد لو نيميرو دانونس، هذا اللي قريت لكم في الاول. هاد AMS 83 2019 دوا PNC، تكتبوه في لو دوسي ديالكم، في داك الملف ديالكم تكتبوه قبل من 26
11/11/2019. هذاك لو دوسيي غادي تدفعوه في هاد لادريس، في هاد البلاصه: Atlas Multiservice, Angle rue Constantinople et Guillaume Eddine Taussi, quartier حابوس كازابلانكا. هذه هي لادريس اللي مكتوبه هنايا بالاحمر، هذه هي فين غادي تصيفطوا الملف ديالكم. الدوسيي الملف ديال هاد الخدمه هذه طالبين فيه سي في، جوج ديال التصاور فورما كارت بوستال، l'une portrait et l'autre debout. هيا deux photos format carte postale, l'une portrait et l'autre debout. وحده portrait يعني يبان فيه الوجه، l'autre debout تكون واقف يعني يكون يشوفوا الانسان التصويره ديال كامله. une lettre de motivation manuscrite، خاصكم تكتبوا لهم واحد لا لتر بيدكم، ماشي كوبي كولي، لا غادي ماشي تامبريميوها، تكتبوها بيدكم. كوبي دو لا كارت ناسيونال، هنايا فوتوكوبي ديال لا كارت من ليغاليزيا. كوبي دي جوستيفيكاسيون ديكسبيريونس، الا كانت عندكم مثلا شي اكسبيريونس دوزتو، خدمتو فشي بلاصه، درتو ستاج، ديروا لهم فوتوكوبي ديال ديك الشهادات اللي عندكم. وكوبي ديال الباك والدبلوم، الباك ديالكم والدبلوم حتى هما ديروا له فوتوكوبي وتليغاليزيوهم. ونهار الامتحان غادي تجيبوا معكم هاد لوريجينال ديال الباك والدبلوم، ضروري خاصكم تجيبوهم معكم نهار الامتحان باش يشوفوهم. هادشي اللي طالبين سي في وجوج تصاور، وحده بورتري وحده واقف، و lettre de motivation، كوبي دو لا كارت، فوتوكوبي دو لا كارت من ليغاليزيا، فوتوكوبي ديال الشهادات ديال الخدمه ولا لي ستاج، وفوتوكوبي ديال الباك والدبلوم ديالكم ليغاليزيين. هادشي اللي طالبين كتجمعوهم كتصيفطوهم في هاد لادريس اللي مكتوبه هنايا بالاحمر. انا غادي نخلي لكم لادريس لتحت في لا فيديو. اللي كيهمو هاد لوفر راهم طالبين عدد كبير 130 واحد، وفيه هاد المواصفات اللي ديجا هضرت عليهم. دفعوا اللوفر قبل من 26/11/2019. راهم طالبين عدد اللي هو مهم، يعني كل واحد يدفع ويشوفوا الا تقبل يدوز بحال كاع الناس، وان شاء الله الله يوفق الجميع. عندكم اي سؤال اي استفسار خليوه لي في لي كومونتير، وان شاء الله غادي نجاوبكم. بغيتو ندير لكم شي فيديو على شي حاجه سي في ولا شي حاجه، خليو لي كومونتير باش نشوف عدد كبير ديال الناس اللي طالبين شي حاجه غنديرها لكم في لا فيديو. اي ميرسي.